وكذبنا إلى ديار الرب ويرنم القلب وجسم لله الخير. العصفور وجد له مأوى يا رب الجنود ملكي وإلهي أقارس يا لبيتك فإنهم لا يفرحون بتسبحونك. فإن في قلوبهم مراق يا إلي يجتازون في وادي البكاء فيجعلونه ينابيع ماء لأن المشترع يغمرهم ببركاته فينطلقون من قوة إلى قوة إلى أن يتجلى لهم إله الآلهة ببهائه. أيها الرب إله الجنود استمع سالكين في سلامة القلب.